السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله سوف ألقي درس للرياضيات باللغة الفرنسية خيار فرنسي، وسأبدأ إن شاء الله بدرس من 3 عناوين. العنوان الأول développement، العنوان الثاني factorisation، والعنوان الثالث réduction. فضلا وليس أمرا تفضلوا معنا بالاشتراك جزاكم الله خيرا، والإعجاب كذلك إن شاء الله لتفعيل القناة وإعطاء المزيد إن شاء الله. سأحاول ما أمكن أن أقوم بتبسيط الدروس إلى الحد الأقصى. بسم الله. سوف نبدأ إن شاء الله le développement. لو ديفلوبمون شنو تيعني؟ انا غنحاول انني نوصل لكم الفكره بالعربيه و ميم طون غنقول لكم لي مو الاساسيين اون فرونسي. لو ديفلوبمون هو شرح نفسه. لو فيرب ديفلوبي هو النمو، يعني هذاك ليكسبرسيون اللي غيعطيونا غنحاولوا حنا اننا ننميوها او نحاولوا اننا نفكوها او نحاولوا اننا نكبروها. مثلا نعطيو واحد لو رابيل سور لا ملتيبليكاسيون، يعني الضرب. عندنا 2 في 8 x 2 fois 8x ou 2 multiplié par 8x égale, on va développer cette expression, égale 2 fois 8 fois x égale 2 fois 8 16 fois x. هاد ليكريتور هادي ما خصهاش تكتب، خاصنا نحيدو فيه وكتكتب 16 x. في اغلب الاحيان الاسئله تعطى على شكل développer cette expression exemple. مثال a égale 5 facteur 8x plus 2. حنا خاصنا نديفلوبيو هاد ليكسبرسيون. اشنو غادي نديرو؟ غنحاولوا اننا ننشروا مثلا هذا، نعطيو مثال هذا بحال شي فيروس وغادي ينتشر لينا في هاد القبيله هذه، غينتشر غادي يمشي لينا لهذه الاولى ومن بعد غيمشي لينا لهذه، هكا غيمشي لهذه الاولى ومن بعد غيمشي لينا لهذه. هاد السهم هذا هو لا ملتيبليكاسيون فوا ايغال 5 غينتشر لينا هنايا هو الاول ملتيبليي با 8 فوا اكس 8x بلس ديال هاد بلس كنعاودو نكتبوها هنا 5 فوا 2 دابا حنا nous avons développé l'expression. غادي يبقى لينا دابا غير الكالكول. égal 5 fois 8 égale 40 x plus 10. d'accord. حنا دابا on a développé. c'est très facile. دابا on prend un exemple فيه le moins باش نشرحوه حتى هو مزيان. par exemple on prend 2x facteur 4 moins 2 ou on prend 6x égale, on va développer l'expression. يعني هذا الفيروس هذا خصو ينتشر لينا هنايا هكا ينتشر لينا عند هذا وينتشر لينا هذا، والسهم هو عباره عن multiplication يعني الضرب. égale 2x multiplié 4 moins 2x fois 6x égale 2 fois 4 égale 8 x moins 2 fois 6 égale 12 x fois x égale x au carré. حيت في لا لوسون ديال لا بويسونس ملي كيكون عندنا
لا باز بحال كنجمعوا لي بويسونس كيتجمعوا هادو عندنا بحال هادي راه هي اس واحد اس واحد كنديروا واحد زائد واحد هي جوج ناقصنا اكس وكاري. اللي ما فهمش شي حاجه عفوا يكتبها لي في الكومونتيرات وما تنساوش عفاكم اعجاب واشتراك باش تشجعوني ان شاء الله. وان شاء الله غنحاول نخدم معكم فروض امتحانات اي حاجه قولوها ليا باش نخدمها معكم ان شاء الله. هذه بالنسبه للديفلوبمون كنتمنى انه يكون مفهوم. انا كنحاول نعطيكم خلاصه حتى ان شاء الله من بعد وغادي نخدم معكم فروض. دابا غادي ننتقلوا للفاكتوريزاسيون. فاكتوريزاسيون فيها جوج ديال الانواع، يعني كاينه فاكتوريزاسيون بار factorisation par un nombre connu ou qui est une factorisation par nombre inconnu. شنو هما لي نومبر كوني؟ هما 1 2 3 4 يعني تنعرفوا نومبر كوني. ولي نومبر انكوني هما اكس y z. يعني في هذا المستوى ديالكم نتوما on va travailler seulement par x et y. دابا غادي نعطيو امثله في الفاكتوريزاسيون par un nombre connu. exemple عندنا désolé عندنا 1 كتساوي 15 x بلس 10 وقالوا لنا هاد ليكسبرسيون هادي حاولوا ديروا ليها واحد الفاكتوريزاسيون. هنا غادي ينفعنا لي طابل دو ملتيبليكاسيون غينفعونا بزاف، جداول الضرب غينفعونا بزاف. علاش؟ غنحاولوا اننا نشوفوا الارقام اللي مشتركين فيهم، يعني واحد الحاجه غنضربها في واحد الحاجه وتعطيني هذه حتى هذه عندها نفس الحاجه غتضرب فيها. نعطيكم مثال باش تفهموا. هذه كتساوي 3 في 5 اكس 15 هي 3 في 5 هي 3 ملتيبليي بار 5 بلس 10 هي 2 فوا 5. اذا الرقم المشترك ما بين 10 و 15 شنو هو 5. اذا غادي نفاكتوريزيو ب5. يعني هما شنو هو السؤال؟ نديروا لا فاكتوريزاسيون. اذا غادي نفاكتوريزيو ب5 يعني الرقم اللي عند هذه غادي نديرو 5 حيدوها غتبقى لينا 3 اكس بلس 2 صافي. دابا حنا سالينا الفاكتوريزاسيون سي بيان في. عافاكم اللي ما فهمش شي حاجه يكتبها لي في الكومونتير وما تنساوش الاشتراك والاعجاب. دابا الان غادي ننتقلوا للفاكتوريزاسيون بار ان نومبر انكونو يعني x اولا y. مثلا b كتساوي x au carré moins 2x. هنا شنو هو لو نومبر انكوني اللي مشترك بيناتهم اللي عند هذه وعند هذه؟ هو x، حيت هذه تكتب على شكل x فوا x moins 2 فوا x. ها هو كاين هنا وكاين هنا، يعني الحاجه اللي مشتركه بيناتهم غادي نضربوا عليها وغادي نفاكتوريزيو بها. غنحيدوها من هنا وغنديروها في حاجه وحده، نديرو عامل x moins 2 صافي. ساهل، خاص غير شويه ديال التركيز. ولا بغيتوني نعاود نحاول نشرح نعطي دروس اخرى باش تفهموا اكثر خليوها ليا في لي كومونتير. دابا ان شاء الله غادي ننتقلوا للريدكسيون. ريدكسيون هي الفقره الاخيره. انا كنحاول نعطي تلخيص، بغيتوني نزيد نتعمق كتبوها ليا باش ان شاء الله نعطيكم دروس تكون اطول. الريدكسيون هي اننا غادي نحاولوا اننا نبسطوا، هي عكس الديفلوبمون. دابا الديفلوبمون خاصنا نطولوا، ولكن الريدكسيون خاصنا نقصروا. مثلا انا كتبت لكم مثلا عندي 2 في، عندي 3 غارسون، عندي 5 في، وعندي 6 غارسون.
قلت لكم هاد القاعه هذه اللي عندي فيها 2 في زائد 3 غارسون زائد 5 في زائد 6 غارسون، شحال عندي من بنت وشحال عندي من غارسون في هاد القاعه؟ اشنو غادي تقولوا لي؟ غتقول لي 2 زائد 5 هي 7 ديال لي في، زائد 3 زائد 6 هي 9 ديال لي غارسون. يعني جمعتوا البنات بوحدهم والدراري بوحدهم. كذلك ومثال بالنسبه للريدكسيون، مثلا عطينا ا كتساوي مثلا 8x بلس 6y بلس 7x بلس 8y. غايقول لكم ديروا لي الريدكسيون لهاد ليكسبرسيون. سافو دير غنجمعوا لي زيكس مع لي زيكس ولي زيكغيك مع لي زيكغيك، يعني كل جروب بوحدو ما يمكنش جمع اكس مع ايكغيك، جمعوا لي زيكس بوحدهم ولي زيكغيك بوحدهم. غادي نديرو بحال هنا عندنا، هنا غنحاولوا اننا غنرجعوا للفاكتوريزاسيون. يعني عندنا هنايا اكس و اكس متشابهين، غادي نفاكتوريزيو باكس، غتبقى لينا نحيدو من هنا اش غتبقى 8 زائد 7 زائد إيكغيك و إيكغيك عندنا بحال بحال غنفاكتوريزيو بهم. إيكغيك اش بقى 6 زائد 8. إذا 8 زائد 7 هي 15 إكس بلس 8 زائد 6 14 إيكغيك. احنا دابا سالينا لا ريدكسيون. هذه هي لا ريدكسيون، اننا كنجمعوا البنات بوحدهم والدراري بوحدهم، هكا باش غتفكروها لي زيكس بوحدهم ولي زيكغيك بوحدهم. هكا نقدروا نقول لكم اننا سالينا الدرس ديال اليوم. عافاكم، حاولوا تكتبوا لي في لي كومونتير، ديروا الاعجاب، ما تخلوش لي المشاهدات حيت ما كنعرفش واش الدرس عجبكم ولا ما عجبكمش. كتبوا لي عجبكم واللي ما عجبكمش ليا، وكنتمنى لكم حظ موفق، وان شاء الله الى حلقه مقبله.